السلام عليكم. كشفت صورة مسربة عن القميص الجديد الذي سيخوض به منتخب الجزائر باقي مباريات تصفيات كأس الأمم الإفريقية وتصفيات كأس العالم 2026. وقبل ساعات كشف موقع ديزاد فوت المختص بمتابعة كرة القدم الجزائرية صورة مسربة للقميص الجديد الذي سيخوض به محارب الصحراء المنافسات المقبلة. وجاء تصميم القميص كلاسيكي ويحمل ألوان العلم الوطني الجزائري، اللون الأبيض واللون الأخضر والأحمر، مع إضافة خطين طوليين جديدين باللونين الأحمر والأخضر. القميص الجديد للمنتخب الجزائري يتضمن أيضا نجمتين ذهبيتين باللون الذهبي المميز ترمزان للقبي كأس إفريقيا الذي توج بهما عامي 1991 و2019 بمصر. ولم يتم الكشف بعد عن موعد حمل اللاعبين للقميص الجديد، وإن كان من المنتظر أن يتم ذلك خلال فترة التوقف الدولي المقبلة. وتبعا لذلك فمن المتوقع أن يواصل بطل إفريقيا اللعب بالقميص القديم خلال مواجهتي المقبلة، على أن يبدأ ارتداء القميص الجديد في خلال تصفيات كأس العالم 2019. ويتعامل الاتحاد الجزائري لكرة القدم منذ عدة سنوات مع شركة أديداس الألمانية للملابس والأدوات الرياضية، ويتضمن هذا العقد لمختلف منتخبات الجزائر الحصول على ملابس رياضية بقيمة تقترب من 2 مليون يورو في السنة، فضلا عن إضافات ومكافآت تتعلق بالأهداف الرياضية المحققة والأرباح الناتجة عن المبيعات. وبات منتخب الجزائر وجهة تسويقية مربحة للغاية للشركات المختصة في الملابس والأدوات الرياضية بحكم نجاحاته الرياضية الكبيرة، بالإضافة لتواجد سوق استهلاكية واسعة للقميص الجزائري محليا وخارجيا. تمنياتنا للتوفيق للمنتخب الوطني الجزائري، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.